اليوم راح نذوق الاكلات ام يونس. شلونك يوم؟ الحمد لله. يوم أنتم ايش عندك؟ شلون؟ ايش عندك متوفر على راسي؟ والله عندي الاكلات الموصليه الاصيلة مثل الدولمه، عندي الكبه، وهاي هسه جايبي ورق عنب هذا من جديد، وعندي اكلات بالبيت، يعني انشر دائما واطبخ انا اكلات الموصليه الاصيلة مثل الباجه، مثل القليه، مثل المسقوف، يعني العروق، ورق عنب. هسه يوم نريد لنا كوباية. هسه علاوي تذوق هاي الكوباية تنطيني رايك. والله العظيم بدون مجاملة الا يخبط. تطعمني اخوي علاوي، بس انت قاعد تاكل والله عيب عليك. شنو رايك؟ والله طيبة. درجة أولى واحلى ما؟ شيء محشيه باللحم، يعني ما شاء الله كمية اللحم كثيرة يا ام يونس. هاي الكوباية ايش قد سعرها؟ 500. 500. هسه علاوي اريدك تذوق لي الدولمه وتنطيني رايك. حلو، شوف الدولمه الموصلي. ايه. والله العظيم شيء درجه اولى. اكل اكل. والله العظيم. بعد. بالعافية. تفضلوا. بسم الله. ما شاء الله. والله يا اخويا طيبة بسيطة. الله يرزقك ان شاء الله ام يونس، تحياتنا لك. تسلم يا على راسي يوم. تعالوا بعد تفضلوا. رحم الله والديك، على راسي. هلا بيك. اللي يريد يتواصل وياك يتواصل وياك على هذا الرقم، ما تمام؟